Salam alaikum. Voilà, on a le chapitre de comptabilité analytique, qui est le chapitre 5, détermination des coûts et des résultats. Donc, on va voir dans le chapitre le calcul des coûts. On va voir cas simple ou on va voir plusieurs cas avec des problèmes particuliers. Et en dernier lieu, on va voir la concordance des résultats. Donc on commence par le calcul ديال لي كو ديال التكاليف ونبداو بكا اللي هي عاديه حتى نفهموا مزيان عاد نشوفوا لي كا بارتيكولي اللي تيكونوا في الكالكول ديال لي كو. دونك لي كو عندنا 3 ديال لي كو: كو داشا، كو دو برودكسيون وديال الريفيان. كو داشا هو اللي كنحسبوا فيه التكاليف ديال الشراء ديال لي ماتيير بريمير من بحال كنشريوهم حتى كندخلوهم للستوك. الكو ديال برودكسيون تيكون فيه الكو داشا زائد تكاليف او لي شارج ديال برودكسيون. الكو دو ريفيان تيكونوا فيه لي كو دو برودكسيون سيتادير التكاليف بشحال تقابت عليا البرودكسيون زائد لي شارج دو ديستريبيسيون. هذا من بعد كنحسبوا الريزولطا ديال هذاك لو برودوي واش رابحين فيه ولا خاسرين. كنعرفوا بطبيعه الحال كنكونوا عارفين بشحال كنبيعوه وبشحال تقام علينا ولا ديفيرونس راه كيبان لينا سوا رابحين ولا خاسرين. دونك نكومونس بار لو كو داشا. Le coût d'achat représente ce qu'ont coûté les matières depuis leur achat jusqu'à leur entrée en stock. كما قلت لكم دونك تيكونوا فيه بشحال تقاموا علينا لي ماتيير من بحال كنشريهم حتى كندخلوهم للستوك. كيفاش كنحسبوا؟ ديجا شفنا هاد الفورمول، دابا غير غنعاودوها وغنطبقوها. قلنا الكو داشا هو البري داشا ديال لي ماتيير زائد شارج دابروفيزيونمون. الكو دو برودكسيون هما le coût de production représente ce qu'ont coûté les produits fabriqués. يعني بشحال تقاموا علينا هادوك لي برودوي اللي صنعنا. le coût de production فيه le coût d'achat بطبيعه الحال التكلفه ديال الشراء ديال لي ماتيير بريمير، كنزيدوا عليها لا مان دوفر ديريكت ديال لي زاتولي ديال برودكسيون وكنزيدوا عليها لي شارج انديريكت ديال برودكسيون. لي شارج ديريكت و انديريكت شفناهم في لي فيديو بريسيدونت. دونك اللي مازال ما شافهمش يرجع باش يفهم مزيان عاد يجي لهاد لو كا عاد يجي لهاد لو شابيتر باردون. داكور. بالتالي الكو دو برودكسيون كيساوي ليا الكو داشا زائد لي شارج دو برودكسيون. والكو دو ريفيان c'est le coût au niveau de la distribution. Il représente ce qu'ont coûté les produits au stade de la vente. Donc le coût ديال revient هو فاش كنوصلوا للديستريبيسيون او للتوزيع تيكون فيه بشحال تقام علينا البرودوي حتى المرحله الاخرى اللي هي الديستريبيسيون ديالو او الفونت ديالو. لو كو دو ريفيان اي لا سوم دو كو دو برودكسيون. اي كو كنخدموا فيه اولا كنحسبوه راه كيشمل الكو اللي قبل منه. دونك الكو دو ريفيان كيساوي الكو دو برودكسيون بلس لي شارج ديريكت دو ديستريبيسيون اي انديريكت دو ديستريبيسيون. Donc, le coût de revient est égal au coût de production plus les charges de distribution. On passe le résultat analytique. Donc, il y a la différence entre le prix de vente ou le coût de revient. يعني بشحال تقام علينا هذاك البرودوي وبشحال بعناه كيبان لينا واش رابحين ولا خاسرين فيه. و bien sûr le résultat في compte analytique راه كنديروها chaque produit. chaque produit تتصاوبوا l'entreprise كنحسبوا ليه الريزولتا اناليتيك. وهذا هو اصلا لوبجيكتيف من الكونت اناليتيك اننا كنعرفوا لي شارج ولي كو والريزولتا بور شاك برودوي باش باغ كونطخ جينيرال تتكون جلوبال جمعيه ليا كلشي ما كنعرفش بالضبط البرودوي شحال كيدخل. دونك باس اون باس لابليكاسيون pour concrétiser هادشي اللي شفنا لي كو. Donc l'entreprise Orientex fabrique et commercialise de produits des pantalons et des jupes. Donc هذا هو l'exemple اللي خدمنا عليه toujours اللي خدمنا عليه في les chapitres précédents et les vidéos précédentes. Les deux produits sont fabriqués à partir d'une seule matière première, le tissu tercal acheté en rouleau de 50 mètres de longueur chacun. La fabrication se fait en deux étapes. Le tissu passe d'abord dans un premier atelier coupe où l'on obtient des pièces de tissu coupées suivant les modèles fournis. Les pièces ainsi coupées passent ensuite dans un second atelier couture finition. L'entreprise calcule ses coûts mensuellement. Pour le mois de janvier 2019, les données de son activité se résument ainsi.
دونك عندنا التيسيوتير قال لي هو الماتيير بروميير. عندنا ستوك في الديبي ديال لو موا عندنا 30 غولو خديناهم ب 2755 غولو. لاشا ديال هاد التيسيو ديال هاد الماتيير بروميير شرينا 100 غولو، شريناهم ب 2500 درهم. والسورتي سيتادير هنا شحال خدمنا ديال هذيك لا ماتيير بروميير. بيان سور لا ماتيير بروميير فاش غنخدمها في البرودكسيون. دونك on a utilisé 70 غولو بالنسبه لي بونطالون و 35 غولو بالنسبه لي جوب. بالنسبه للبونطالون فوالا لو ستوك شحال كان عندنا في الاول الشهر 2000 واللي جوب كان عندنا 1800. اشاو لو برودكسيون. دونك بالنسبه للبونطالون ولي جوب راه البرودكسيون on a produire 1600 هي اللي عندي في الاول و 1600 ديال لي جوب. بالنسبه للسورتي دي ستوك اوتوماتيكمون هنايا راه عندي الفونت. دونك الماتيير بروميير هاد السورتي كتمثل ليا شحال استعملنا في البرودكسيون، وهنايا راه الفونت. on a vendu 2860 pour les pantalons, 200 dirhams le pantalon ou 2940 jupes à 120 dirhams jupe. Les données الاخرين عندي la main d'œuvre direct. دونك ردوا البال مع direct و indirect. عندنا في l'atelier coupe دونك هادو direct. atelier coupe عندي فيه 5000 heures 9 دراهم كيحسبوا الساعه في l'atelier coupe و aussi couture. في l'atelier couture 8600 ساعه. مقسميننا هنايا شحال احتاجينا في لي بونطالون وشحال في لي جوب. دونك في لي بونطالون 3600 من 5000 دونك لو ريست ديال لي جوب. وهنايا عندي 2200 ديال لي جوب دونك لو ريست ديال لي بونطالون. طابلو ديال لي ريبارتيسيون دي شارج انديريكت فوالا هو عندي في لابروفيزيونمون توتال ديال هادوك لي شارج انديريكت او لا سكوندير هو 37850 ainsi de suite. بالنسبه لدوز اتولي et la distribution عندنا la nature de l'unité d'œuvre في l'approvisionnement عندي خدامين بالغولو ديال التيسيو acheté. في atelier coupé atelier couture بالheure de main d'œuvre direct و distribution خدامين 100 درهم vente des pantalons et des jupes. Nombre des unités d'œuvre عندي في l'approvisionnement 100 les ateliers 500 8600 ainsi de suite. و le coût de l'unité d'œuvre كما كنا ديجا شفنا juste في la vidéo précédente que كناخدو هاد لو توتال ديال الشارج انديريكت وكنقسموه على نومبر دو لونيتي دوفر باش كنحصلوا على هاد الكو ديال لونيتي دوفر. دونك عطيناكم remarque l'évaluation des sorties et du stock final est faite selon le procédé du coût moyen unitaire pondéré avec cumul du stock initial. دونك هنا عطينا باش كنديروا l'évaluation des sorties ديال stock. d'accord. حتى هاد ليفالواسيون او لي ميثود دو ليفالواسيون دي ستوك راه هما شناهم. غادي نخلي لكم كاع هادشي اللي شنا في لا بار دانفو و جيتو لهاد لا فيديو او هاد لو شابيتر ديريكتومون. بالنسبه شنو مطلوب منا نحسبوا كاع لي كو منهم لو كو داشا د ماتيير بروميير و لو كو دو برودكسيون و لو كو دو ريفيان و الريزولتا اناليتيك و بيان سور ابري لو كو داشا كنحسبوا لانفونتير ديال ماتيير بروميير. ou après le coût de production qu'on déroule l'inventaire des produits finis. Donc on passe نتوما خرجوا l'exercice عاد دوزو معايا لا سوليوشن. دونك خليت لكم لي دوني لاختاش غادي نحتاجوهم في الاكسبليكاسيون. باردون لو كو داشا د ماتيير بروميير اشنو قلنا كيساوي لو كو داشا د ماتيير بروميير؟ قلنا كيساوي لاشون ديال الماتيير بروميير بلس لي شارج دابروفيزيونمون. و لي شارج دابروفيزيونمون اشنو كيساوي؟ هما لي شارج ديريكت ديالهم و لي شارج انديريكت ديال لابروفيزيونمون. دونك هذا تري فاسيل ليكو ديال البرودكسيون ديستريبيسيون نفس طريقه الخدمه. الكو داشا كيساوي شحال شرينا زائد لي شارج ديريكت و انديريكت. الكو دو برودكسيون كيساوي الكل اللي قبل منه هو ديال لاشا زائد لي شارج ديريكت و انديريكت ديال البرودكسيون. والكو دو ديستريبيسيون كيساوي الكل اللي قبل منه اللي هو البرودكسيون زائد لي شارج ديريكت و انديريكت ديال ديستريبيسيون. داكور. دونك سي تري فاسيل. دونك بالنسبه للكو داشا ها هو لي بري داشا د ماتيير بروميير. دونك شحال شرينا لي ماتيير بروميير؟ فوالا لاشا عندنا ديال الماتيير بروميير ها هي عندنا 100 غولو ب 2500. غتجيو تحطوها 100 في الكونتيتي و 2500 في البري يونيتير. دونك نتوما غتحسبوا لو مونطون. لي شارج ديريكت بروفيزيونمون كيما غتشوفوا في ليكزارسيس ما عندناش اون دوني هنا لي شارج ديريكت. هنا لي شارج ديريكت اللي عندنا جوست على لي زاتولي. داكور. يعني غنحتاجوها غير في البرودكسيون.
ou les charges indirectes d'approvisionnement ou les charges indirectes ديال اي حاجه غنحسبوها غتاخدوها من هذا الطابلو ديال les charges indirectes la répartition des charges indirectes. دونك الكونتيتي على حساب كنا في الكود داشا راه كنشوفوا شحال احتاجينا اولا شحال شرينا، كنا في البرودكسيون كنشوفوا شحال درنا البرودكسيون، هادشي كنهضر على الكونتيتي. اما بالنسبه للبري يونيتير كناخذوه من الكو دو لونيتي دوف. بالنسبه للاشا غناخذوه من لابروفيزيونمون اوتوماتيكمون. شحال هو عندي الكو دو لونيتي دوف هو 378.5. فوالا غنجي نحطها هنا و توجور الكونتيتي عندي لا ميم باسكو انا اشتي 100 غنضربوها في هاد البري يونيتير انديريكت اللي كنا كناخذوه من الطابلو ديالنا كيعطينا لو توتال. كيفاش كنحسبوا في الاخر هاد لو كو داشا؟ الكونتيتي كنحط شحال فريمون انا اشتي. داكوغ دونك ماشي غادي نجمعو 100 زائد 100 ونحطو 200، نو كنحطو الكونتيتي كنا اشتي في البرودكسيون كونتيتي كنا برودوير انسي دو سويت، وكنحسبو التوتال ديال لي مونطون. من بعد كنشد المونطون توتال كنقسمو على الكونتيتي ديالي باش كيعطيني البري يونيتير. ماشي البري يونيتير غادي نجي نجمع هذا مع هذا، نو غادي نشد لو توتال ديال المونطون ونقسمو على الكونتيتي كيعطيني البري يونيتير. جيسبر يكون واضح. لانفونتير تري فاسيل، تيكون فيه ستوك انيسيال، وستوك انيسيال كيكون عندنا كوم دوني ها هو بالنسبه للماتيير بروميير، ها هو بالنسبه لي بونطالون ولي جوب غنحتاجوهم من بعد. دونك لي ماتيير بروميير عندي 30 غولو ب 2755. فوالا نحطها هنا. لونطري شحال عندنا ديال لونطري ديال الماتيير بروميير؟ فوالا لونطري هادي منين كناخدوها هو هاد لا لين الاخر. حتى في البرودكسيون غادي نستخدمو بها وحتى في الديستريبيسيون. دونك هاد لا لين الاخر كنحتاجو في الانفونتير في لونطري. شحال دخلنا ديال الماتيير بروميير؟ 100. بشحال؟ بشحال الحساب اللي حسبنا قبيله. داكوغ. بالنسبه للسورتي فوالا ها هي السورتي عندنا 70 غولو بور لي بونطالون و 35 غولو بالنسبه لي جوب ديال الماتيير بروميير. دونك غنجمعوهم غادي تعطينا 105. فوالا هي هذه اللي عندي. بشحال غادي نقيمها؟ لو كو يونيتير هو هذا اللي غنحصل عليه هنا. داكوغ. دونك هنا في الطابلو ديال لانفونتير كنحسبوا ستوك انيسيال بلس لونطري كونتيتي والمونطون، كنجمعوا لو توتال ديال المونطون على الكونتيتي كيعطينا الكو يونيتير. الكو يونيتير ما عمرنا كنجمعوه، دائما كان المونطون كنقسموه على الكونتيتي. دونك هاد الكو يونيتير هو باش غادي نفالوريزيو سورتي. لاختاش قلنا ليفالواسيون ديال لي سورتي عندنا بالكموب، والكموب كيفاش كنخدموه هو ستوك انيسيال بلس لونطري المونطون على الكونتيتي. داكوغ. المونطون ديال ستوك انيسيال بلس لونطري على الكونتيتي ديال ستوك انيسيال بلس لونطري. اللي مازال ما شادوش يرجع يشوف ليفالواسيون ديال ستوك ولا تريتمون دي ستوك. داكوغ. ستوك فينال تري فاسيل هو ستوك انيسيال بلس لونطري موان سورتي. شحال بقى ليا في ستوك؟ داكشي اللي كان عندنا زائد شحال شرينا ناقص شحال خرجنا. داكوغ. دونك لا ديفيرونس عطاتني 25 في الكونتيتي. لو مونطون بطبيعه الحال هنايا باش كنقيموها بنفس لو مونطون باش درنا لي سورتي، ومن بعد كنشدو الكونتيتي نضربوها في الكو يونيتير باش كنحصلوا على المونطون. او لو توتال كيما قلت لكم راه هو التوتال ديال لي مونطون على لي كونتيتي. ما نبغيكمش تغلطوا في الكو يونيتير وتجمعوه لا في الكو لا في الانفونتير s'il vous plaît. Donc on passe le coût de production. Donc حتى هو كيساوي الكو داشا د ماتيير بروميير زائد لي شارج ديريكت و انديريكت. دونك الكو داشا د ماتيير كونسومي حسبنا حنا دابا الكو داشا ديال الماتيير، خاصنا غير غنقسموهم على حساب لي بونطالون و لي جوب. دونك لي بونطالون عندي 70. داكوغ. دونك هاد 105 اللي عندي سورتي اون ستوك هي باش غادي نخدمو. عندنا 70 ديال الغولو بور لي بونطالون و 35 بالنسبه لي جوب. دونك فوالا غادي نديرهم بجوج. 70 غنحطها في لي بونطالون و 35 في لي جوب. غادي نخرجوها اولا غادي نقيموها اولا الكو داشا ديالها بالمونطون اللي خرج لنا تو طالور في الكو داشا. داكوغ. بالنسبه لا مان دوفر ديريكت ديال لاتولي دو برودكسيون
عندي هنا ديكالاج. دونك لا مان دوفر ديريكت عندي، لا مان دوفر ديريكت ردوا البال ديال لاتولي دو برودكسيون عندي هنايا، ها هما لا مان دوفر ديريكت عندي 5000 اور، قلنا 3600 ديال لي بونطالون، دونك اللي بقى ديال لي جوب يعني 1400 ساعه، وهادي 8600 ديال لو توتال فيها 2200 ديال لي جوب و لو ريست ديال لي بونطالون اللي جاب 6400. دونك غادي ديال لي بونطالون عندي 3600 زائد 3600 زائد لو ريست ديال هنا اللي هو 6400، غادي يعطيني 10000. داكوغ، هو ديال لي بونطالون غادي نديرو 10000 هنا ديال لي بونطالون. البري يونيتير اشنو غادي يكون؟ هو اللي معطيني هنا شارج لحقاش هذا ديريكت. داكوغ، لا ميم شوز بالنسبه لي جوب. لي جوب عندي 3600 ديال لي بونطالون، دونك لو ريست ديال لي جوب اللي جاب لي 1400 و 2200 ديال لي جوب الا جمعناهم غتعطيني 3600، حتى هي البري يونيتير ديالها 9 دراهم كما دايرين لنا هنايا في لي دوني. بالنسبه لي شارج انديريكت، دونك هنا فاش غادي ترجعوا الطابلو غتلقاو بانهم مقسمين لنا لي زاتوليي كوب و لاتوليي ديال كوتور. داكوغ، هنايا بما انهم مقسمين حتى نتوما بالنسبه لي جوب و لي بونطالون غتقسموهم، ماشي بحال في الاول جمعناهم خليناهم مجموعين لحقاش عندهم 9 دراهم كاملين. اما هنا راه البري يونيتير مختلف، عندي 4.30 بالنسبه لاتوليي كوب و 3.60 بالنسبه لاتوليي كوتور. دونك باردون، اتوليو كوب بالنسبه لي بونطالون شحال عندي؟ 3600 ساعه. داكوغ، ها هي 3600 ساعه شحال باش غادي نخرجوها ب 4.3. فوالا. اما بالنسبه لاتوليي كوتور ب 3.6. داكوغ، شحال من ساعه عندنا ديال لي بونطالون هنا لو ريست قلنا 6400 على 2200. لي جوب نفس الشيء، شحال عندي من ساعه هنايا ديال لي جوب في اتوليو كوب 1400 غادي نخرجها حتى هي ب 4.3 و 2200 في لاتوليي كوتور غادي نخرجها ب 3.6. داكوغ، وطبيعه الحال كنحسبوا الكونتيتي في البري يونيتير باش نحصلوا على المونطون، ونشدوا ديك الساعه لو توتال ديال المونطون ونقسموا على الكونتيتي كنا اولا ديال البرودكسيون ديالنا، ماشي على لو توتال كما قلت لكم قبيله. دونك شحال قلنا برودوير؟ دونك بالنسبه للبونطالون 1600 وحتى لي جوب 1600. داكشي علاش غادي نديرو في الكونتيتي هنا 1600 ونقسموا عليها المونطون باش نحصلوا على البري يونيتير. لا ميم شوز بالنسبه لي جوب. دونك جيسبر يكون واضح. اون باس l'inventaire des produits finis. بالنسبه لي بونطالون ها هو عندي هنايا وحتى لي جوب. عندي 2000 بونطالون بشحال خديناهم؟ 319980. دونك بور يعني هنا لو مونطون توتال، ردوا بالكم من هاد لي بياج. دونك لو مونطون توتال، وبالتالي غتحطوا لو مونطون توتال هنايا عاد تقسموا على الكونتيتي بور افوار الكو يونيتير، وحتى لي جوب داروا لينا نفس الشيء. داكوغ، دونك بالنسبه للونطري ها هي عندي لونطري، فوالا هي هادشي اللي كنا برودوير 1600 بالنسبه لي بونطالون وحتى لي جوب. داكوغ، دونك هنا بشحال كنفالوريزيو كما قلنا لونطري كما قلت لكم قبيله. داك لو ديرني لين اللي كاين عندنا في الكود دو برودكسيون هو اللي غيتحط في اللونطري، و لو ديرني لين اللي كاين عندنا في الكود داشا هو اللي كيتحط في الانفونتير ديال لاشا. دونك جيسبر هاد لي تروك هادو تبقاو عاقلين عليهم. داكوغ، دونك نضربو بيان سور كونتيتي في كونيتير بور افوار لو مونطون، من بعد كنجمعو لو مونطون توتال ونقسمو على الكونتيتي توتال بور افوار كو يونيتير باش غنخرجو سورتي. فوالا هنا بالنسبه للبرودكسيون ديالي السورتي هي شحال غنبيعو؟ 2860 بالنسبه لي بونطالون و 2940 بالنسبه لي جوب. داكوغ، و ستوك فينال كيما قلت لكم قبيله في الانفونتير ديال الماتيير بريميير راه هو ستوك انيسيال بلس لونطري موان سورتي. داكوغ، وفي الاخر كنحسبوا المونطون توتال نقسموه على الكونتيتي توتال والكون يونيتير هو نيت. دونك اون باس الكو دو ريفيان ديال لي بونطالون و ديال لي جوب. دونك الكو دو برودكسيون غادي نهزوه من الكو دو برودكسيون دو شاك ديال البونطالون ديال لي جوب بلا بالكونتيتي البري يونيتير. لي شارج ديريكت ما عندي حتى شي دوني على لي شارج ديريكت. انديريكت فوالا عندي لو كو يونيتير ديالها هو 2.60.
شحال درنا ديال ديستريبيسيون اولا هي نيه الفونط. عندي هنايا في هاد الطابلو عندي 2860 بونطالون ب 210 درهم وعندي 2940 جوب ب 120 درهم. دونك شنو غادي نديرو؟ وعندي هنايا داك الانديس باش كنخدمو عندي 100 درهم ديال الفونط ديال لي بونطالون ديال لي جوب. دونك عندي 2860 غنضربوها في 200 داكوغ ونوليو نقسموها على 100 درهم. هذا هو لي شارج انديريكت ديال لي بونطالون. نحطو هنايا بالكو يونيتير ديالو اللي هو الكو ديال لونيتي دوفر ولا ميم شوز غادي نديرو حتى لي جوب. عندي 2940 ب 120 درهم ونقسموها على 100 درهم. هنا كون ما عطاوناش في لا ناتور دو لونيتي دوفر 100 درهم دو فونط عطاونا غير الفونط ما نقسموش على 100. دونك غير لحقتاش هنا لا ناتور ديال لونيتي دوفر باش خدامين هي 100 درهم ديال الفونط. داكوغ اون باس لو ريزولتا اناليتيك. دونك هي لا ديفيرونس ما بين البري دو فونط و الكو دو ريفيان. الكو دو ريفيان فوالا غادي تهزو هاد لا لين الاخر بالنسبه لي بونطالون وهاد لا لين الاخر بالنسبه لي جوب. باردون دونك ومن بعد لو كو دو ريفيان باردون البري دو فونط ها هو عندي 2860 ب 200 درهم وحنا تقام علينا السروال 185.2 وبالنسبه لي جوب تيبيعوهم ب 120 درهم وتقامت علينا ب 88.12. دونك هنا بجوج الريزولطا عندي بينيفيسيير رابحين في لي بونطالون حتى لي جوب ولكن في لي جوب رابحين كثر لحقتش 31 درهم كثر من 14.8. دونك سي تري فاسيل لا كونطابيليتي اناليتيك. جيسبر يكون واضح وتكونوا فاهمين. Si vous avez des questions, des suggestions, شي حاجه مازال باغيين تعرفوها خليوها لي في كومونتير ونجاوبكم عليها ان شاء الله. au revoir à la prochaine vidéo ان شاء الله اللي غنشوفوا فيه لي كا particulier.